хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя, моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне, не надо мне судьбы другой. جلاديش بيقلها لجلاديفيا بأنه أوسيب مو ابنها. حرس الحدود بيحرروها لآنا. أولغا بتخبر أيغول عن زليخا، بس أيغول ما بتصدق كل هذا الحكي. ماريسا بتلاقي طريقة لتسمم غوليخان بواسطة وردة سامة. تفضل. سامحني على إزعاجك غوليخان بيك، بس عندي أخبار مهمة. شو هي؟ ماريسا لحد هلا عم تحاول تقتلك يا بيك، وعم يساعدها أنا شورفان. أنا شورفان؟ ما هو بعد موت أيدن بيك ما عاد بيسوى شي. بس أنا سمعتهم من شوي كانوا واقفين وعم يحكوا مع بعض. حكالها عن وردة سامة، هن الاثنين كانوا عم يخططوا كيف يشلوا حركتك ويقتلوك. يقتلوني؟ ماريسا، وين هاي الوردة؟ الوردة عنا موجودة بمكتبي مع كل أغراض أيدن بيك. ممتاز. احكي يا باسيلي، غوليخان حكى الحقيقة؟ زليخة ميتة صح؟ ليه ساكت؟ قول شي، هو قتلها ولا لا؟ ما أنا حكيت لك كل شيء. ايه وارجع احكي لي مرة تانية. احكي لشوف. إيه كل شيء صح. أنا كنت متأكدة. غوليخان مستحيل يعملها. اعذرني يا فاسيلي لأني صرخت عليك. فيك تروح. رح نفوت نرتاح هون. عندكن هون كتير ملل. ماشي لكان، أنا هلأ رح سليكي. كيف؟ هاي بسموها شيشبش. عنا بيقولوا لها ضامة. لا، هاي مو ضامة. بدك علمك تلعبي؟ هلأ مو وقتها. مثل ما بدك. أنا سمعت إنه المنجم اللي كان عندكم كان عنده أغراض غريبة كتير. مثل شو؟ ناظور للنجوم وخرائط الكواكب ونباتات غريبة، حتى في شغلات بتسمم. غريب.
كنت مفكر النسوان بيخافوا من كل هالشغلات، شو بخوف فيهم؟ أنا حارسة ما بخاف من هالشغلات بنوب. وحتى لو كانوا سامين. إذا سامين أكيد بخاف، وأنت؟ أكيد لا، لأنه مسكر عليهم منيح. ناظور وخرايط النجوم مالك مسكر عليهم، ما؟ أنا فيني شوفهم؟ فيكي تشوفيهم بس بكرة، ليش مو اليوم؟ لأنهم موجودين بمكتب أبل ميد، وأغلب الظن هلأ بيكون نام، ومانا حلوة أبداً نزعجه للزلمة بهالليالي. مو مشكلة، خلص بكرة. وهلأ علمني. شيش بيش؟ هيك. ما أنا عطيته إياهم بالدين. سندات أمانة يعني؟ إيه سندات أمانة. كان لازم تقدمهم للمخفر لتكسر راسه. أخذت معي 50 روبل لألعاب وخسرت كل شيء. ما كان عندي حظ منيح يوميتها. واحد غبي وأهبل وبينضحك عليه. بس وانت ليش قاعد زعلان لحالك؟ الورق الحلو تعال اقعد معنا بنشرب سوا. شكرا أنا ما بشرب. يلا بصحة ماروسا. صحة ما بدها. ماروسا يا زلمة. ماروسا يلا صبوا لي شباب. كل ما يقعد المشروب يشرب هو الشيء ما الوحيد بيخطر على باله إلا ما ماروسا. شربت معكم غير كاسين. لا الشرب مو سيء، الشرب للبسط. شربوا وانبسطوا يا شباب. صحتكم. شو غيرت رأيك؟ غيرت رأيي. اوه يا اهلا وسهلا. خد اشرب وانبسط. شوي شوي ها. صحتكم. صحتك. أوب. صب كمان. شكله المشروب عجبه. يا عيني عليك. شوي شوي روق يا زلمه. مشان ما تحس بمرارة المشروب كل شي وراه. شو شكله شريب من الطراز انت الأول. كنت تشرب قبل؟ ليش عم تشرب ليش هيك عم كتير؟ تشرب؟ لك شرب ما شوي حدا شوي بيكره على المشروب مهلك. بهالطريقة. شبك شفي اشرب شوي شبك. شوي وكول. ما حدا يا بيشرب ترى عم بالطريقة تشرب هيك من المجنونة الزعل هي. ولا انت ما من بتعرف الفرح؟ تشرب. اكيد هالمشروب بسبب مرة. إيه بسبب مرة. اوه هلا عرفنا عليك. السبب. اشرب اذا ايه هيك. بهالحالة بحق لك يا تشرب أخي قد ما النسوان بدك. سبب كل شي. اشرب واحكي لنا عنها. ما بدي أحكي عنها. ليك ايه اسمعني. تصطفل. انت الخسران. انت ليش؟ نحن كنا كتير بدنا نخليك متعلق تفش بهي شهرك. المرة. في مليون وحدة بتتمنى تحاكيها، اترك هالتافهة وتعرف على غيرها. أنت عن مين عم تحكي؟ عن هاي المرة التافهة اللي تركتك. شبك ولا اضربه شو اسمت ايدك عليه؟ اضربه بصدره. ايه برافو. شو عم بيصير هون؟ يا إلهي! نادوا الشرطة بسرعة! هدول رح أنا رايح نادي الشرطة. لا تنادي الشرطة. اتركوا. طلع من هون. بدي اذبحك وخلص عليك. معنا وعم تضربنا. خلص عليك يا كلب. شو صار له؟ طلعوا من هون انت وياه. احسن ما اجيب لكم الشرطة. امشوا يلا بسرعة. سيد أليكسيفيتش بس انت روي. داريا أليكسيفنا، أنا بقدر حل كل شيء، وبأكد لك إني ماني بحاجة للشرطة نهائياً. كيف؟ ومين رح يعوضني عن كل هالأضرار؟ شوفي داريا، خدي هدول المصاري، بتوقع يكفوكي. ايه يسلموا، شكرا كتير. لاقي غرفة فاضية واحمله لهنيك وقفل عليه بالمفتاح. تخيل أنا ما كنت بعرف شي عن هالوردة قبل ما أسمع أنه شورفان عم يحكي عنها لماريسا.
ما توقعت انه يكون في هيك شي. هذا ايدن بيك طلع حدا ما سهل، على اساس مسالم. ايه فعلا مسالم، وهي الوردة كمان مبينة مسالمة، ما كنا عرفنا فيها لولا ماريسا. خبيها. انت بتأمر. نحن لإمتى رح نضل نتحمل عمايل هالحارسة؟ عن جد عم تتحكم فيك مثل ما بدها. طلبت منك تترك آلتان ونفذت لها رغبتها. بالمناسبة لقيتو؟ لا، هذا شي مو منيح. مو منيح أبدا. ايه معك حق. لعبة الضامة مع ماريسا كتير طولت. مو انت قلت لي اذا الواحد بتغزه ابر هي الوردة رح يشوف كل شي ورح يسمع، بس ما رح يقدر يتحرك. هذا اللي قاله أنو شورفان. ممتاز هالشي، هذا المطلوب تماما. بكرة بس اتزوج ماريسا رح خليها تشوف كل شي، بس رح تكون مشلولة الحركة. أوه، حلوة الفكرة. هذا اللي رح يصير. ولا أقول لك؟ لا، غيرت رأيي. جهز لي أغراضي، حضر لي عربايتي. أنا وصلت على البيت. طيب رح تطول هون؟ راجع بكرة على المعسكر. موفق. عكسانة. انت امتى رح ترجعي على البيت؟ شلتها من قلبك؟ وقف. في شي معين بتحب جيب لك يا سيد أليكسيفيتش؟ كلك ذوق، بتشكرك كتير داريا. تمام، تفضل كول، ما رح ازعجك. صحة وعافية. كوليشوف أليكسيفيتش. بيترو، صباح الخير. بتحب تفطر معي؟ لا شكرا كتير، أنا فطرت. أنا جاي لحتى أحكي بخصوص أشغالنا. قول بيترو، شو في أخبار جديدة؟ فيه، ومنيحة كتير. أخذت موعد بمقر السفارة التركية. ممتاز هالحكي، بتشكرك مرة تانية. بس للأسف ابن السفير مو فاضي، بس وافق مساعده يقابلنا. كمان هو شخصية مهمة كتير وبيفهم بشغلنا أكتر من غولي خان نفسه. المساعد بيمشي حاله، مو مشكلة. إمتى تحدد موعد اللقاء؟ فينا نروح هلأ إذا بدك، العرباية واقفة قدام المدخل. خلينا نروح لك. آلتان حزير بشو أنا حلمت. آلتان اللي عمله
لوين راحت؟ كيف ما حسيت عليه؟ وينك ألتان؟ لك وين رحت انت؟ أنا بعتذر منك، سامحيني ما كان قصدي. شبك كنت رح توقعني. بعتذر منك، أنا كنت كتير مستعجل، عم دور على شاب رح أقول لك شكله تقريبا بطولي وشعره أسود غامق. ما لمحتي شي هون؟ ممكن يكون إجا امبارح لهون؟ لا أنا امبارح نمت بكير أصلا. طيب لكن ما رح أعطلك أكتر، بعتذر منك. استنى شوي. أنا بتذكر إنه امبارح كان في ضجة كبيرة هون، بجوز تكون خناقة. لعمة قوم خلصني اصحى. اشرب، هاد بيساعدك. انت مين بتكون؟ مانك متذكر شي؟ راسي رح ينفجر. ايه طبعا بده يوجعك راسك، امبارح شربت كتير. مين أنا؟ ايه ومو بس سكرت، عملت خناقة وكسرت الدنيا، وهلأ الشرطة عم بتدور عليك. روق، نحن خبيناك عنا، يعني أنقذناك. على فكرة معلمي عم بدور على حارس جديد، أنا معاد مشي حالي، أكيد بتتذكر شو صار. الخناقة عند أرتيمي. شو ما بتتذكر؟ هذا أنت هجمت علي بالسكين؟ أنا ما كان قصدي أذيك. ايه بعرف، مو مشكلة، يلي صار صار وفينا نصلح الأمور. المهم هلأ معلمي أليكسيفيتش بده يشغلك عنده، يعني بتكفر عن ذنبك والشرطة ما عاد تدور عليك. شايف قديش أنت محظوظ؟ شكراً على الاقتراح، بس ما بقدر لأنه أنا لازم روح على تركيا. ونحن كمان رايحين لهنيك، بتروح معنا. شو رأيك بهذا العرض منيح؟ ممتاز، رح يعطيك راتب منيح. معلمي طيب وكريم وما رح يزعلك. طيب إذا رح تروح على تركيا أنا موافق. معناتها بهالحالة بدي أنصحك نصيحة، ما بقى تشرب. معلمي ما بيحب المشروب. هي أنا أول مرة بتصير معي. عم تمزح، مستحيل هالشي، أنت عم تكذب. لا. طيب مو مشكلة، جبت لك تياب جديدة، غير تيابك. أنا هلأ رح أقفل الباب عليك. طيب ليش لحتى تقفله؟ هيك لازم، لأنه بصراحة معلمي أليكسيفيتش حطني المسؤول عنك. الحقيقة تركيا يا سيد أبلميد مكان جذاب لأي تاجر بفكر يوسع تجارته. في ناس كتير بيحبوا يتاجروا معنا، بس نحن ما بنشتغل مع مين ما كان. أنا بأكد لك إنه في عندي بضاعة كتير حلوة ورح تعجب الناس هون بتركيا. عندي مثلا فرو غالي كتير وعسل مميز جدا. الفرو شغلة منيحة، العسل كمان ممتاز وشو بخصوص المشروب؟ يا ترى انتو بتقدروا تجيبوا لنا مشروب روسي؟
تفضل تفضل. سيدي في واحد بده يشوفك. ايه؟ تفضل فوت. لنشوف مين هاد. انت اطلع. مرحبا سيدي. اهلين، شو بقدر ساعدك؟ أنا اسمي أوسيب، ابن صاحبة المطحنة. ايه فوت. كلاديفيا اوسكوتوف. ايه، مثل ما قالت لي إنه هي ما طلعت أمي. بظن إنه حضرة جنابك اللي سأل عن أهلي، ما هيك؟ ايه صح، بس ما فيني ضيف أي شيء عن اللي قلته، كل شيء عرفته خبرته فيه لكلاديفيا. ايه، يلي عرفته إنه والدي الحقيقي شخص معروف، ومو بس معروف، كمان غني كتير. وإذا بقدر أثبت هذا الشيء طبعا بمساعدة حضرتك ما رح تكون غير رضيان. هذا الموضوع حيكون صعب كتير لأنه مضى وقت طويل. صدقني تعبك ما رح يكون ببلاش، ولحتى يصير هذا الشيء لازم نلاقي أمي. هالموضوع ما بيصير بسهولة، بس رح حاول ساعدك شوي. ايه فوت تفضل. مرحبا مرحبا يا مجتهدة، يا مثابرة، يا نشيطة. بيترو افريانوفيتش، انتو الرجال ما في اسهل من المزح عندكم. انتو فيكن تختاروا اي شغل بيناسبكن، بس نحن البنات المعترين ما فينا نختار شي. شو يلي عم تقولي يا ليديا؟ أنا ما عم أمزح أبداً. طيب بتسمحي لي أقعد؟ اكيد تفضل. أول شي يا ليديا، أنا بشعر باحترام شديد اتجاه البنات اللي بيشتغلوا وبقدرهم كتير لأنهم مكافحات، بس برأيي لازم تنتبهي على حالك. كيف بدي انتبه؟ يعني مثلا اترك كل هالوراق هاي وروح ارتاح واتمشى بالحديقة؟ ووقتها مديري قبل 100 بك بلاقي مناسبة ليبهدلني أو حتى يمكن يطردني من الشغل. ما بقدر. مو ضروري الواحد ليرتاح يروح يقعد بالحديقة، تقدري ترتاحي هون. يعني فيكي وانت بهي الغرفة تاخدي استراحة وترتاحي. كيف يعني؟ هلأ أنا بعلمك. يلا وقفي وقفي، تعالي لهون، تعالي اقعدي هون بال الشباك، اقعدي يلا يلا. أيوة، لازم تقعدي وتسترخي. رجعي ظهرك لورا، غمضي عيونك. أيوة، اي غمضيهن. ساوي مثل ما بقلك، خدي شهيق من أنفك. مرة تانية. منيح. بوب. شو رأيك؟ ارتحتي شوي؟ شوي، شكراً. بس سامحني، أنا لازم أرجع لوراقي وكملهم لأنه عندي كتير شغل. وأنا ما رح أعطلك، ارجعي لشغلك. ليديا. نعم. أنت اليوم المساء مشغولة شي؟ لناس مشغولة وناس لا. شو رأيك تقبلي عزيمتي اليوم على العشاء؟ إذا أنت ما عندك رغبة بعتذر، خلص انسي الموضوع. لا بس أكيد عندي رغبة. إيه بقبل عزيمتك، ما في مشكلة. ليديشكا الرائعة الرقيقة، شكراً شكراً. لكن المساء بشوفك المساء. ما رح أعطلك. تفضلي. هذا هو مكتب أبليميد. هون في كتير شغلات غريبة ومثيرة للاهتمام، وهالشغلات كانت ملك المنجم أيدن بيك. في شي غلط؟ لا، الوضع كتير مريح، بس كأني حاسة إنه في شي هون ناقص. ايه ممكن. وهذا الناظور الأثري فيك تشوفي من خلاله النجوم حتى بالنهار. طلع معي حق، تعالي شوفي. أيوة هيك. مالي شايفة شي. مستحيل. عن جد عم بحكي لك، مالي شايفة شي.
هي القطعة اللي ناقصة، مو هي اللي عم دوري عليها؟ ها؟ كنت عم بمزح. شو؟ انوجعتي؟ لا تخافي، بعد 10 دقايق بتبطل توجعك، بس ما رح تقدري لا تحكي ولا تتحركي. بتعرفي هالشي صح؟ ها؟ كنتي ناوية تسمميني وبدك تقتليني. ما رح أعطيك هالفرصة. وهلأ يا حلوة رح تطلعي معي بالعرباية مشان نروح على المينا. بدنا نروح ضامين بعضنا، والكل رح يشوفنا ورح يفكروا إنك عم تعملي هالشي برغبتك. وبس نصير على السفينة رح تصحي ونحن رح نربطك. لما نوصل على تركيا رح تقعدي بالأبو لحتى تناديلي بنفسك وانت حاسة بشعور الطاعة التام. ايه صحيح، ما كذبت عليكي لما قلت لك النسوان بتركيا إلهم سلطة، هذا صحيح. بس قبل هذا الشيء لازم يكونوا بينفذوا أوامر الرجال تبعهم. فهمتي معنات كلامي يا حلوة؟ شو هالشتا اللي عنكن هاد؟ ما عم بقدر اتعود، شي تلج شي مطر. على فكرة البرد اللي عنا بسيبيريا ما رح تقدر تتحمله. ايه نحن اسمحوا لي فوت لجوا. طبعا طبعا، شكرا على الحديث يا سيد، شكرا. عرابي وقف شوي، بدي اياك. قبل ميد بدي اروح معك. رجعها لعندي بسرعة. مو انت هون بزيارة؟ زرتهم بما فيه الكفاية، خلص بكفي. لحظة يا جماعة. عفوا ماريسا خانم، قولي خان بيك بده أنا ودعته ومشي الحال. منشوفك قبل 100 بيك. يلا امشي. سامحني يا بيك، بس ما قدرت امنعها قدام التجار الروس. شو عملت معك؟ شو اللي صار؟ شو اللي صار؟ شو اللي عم بيصير هون أصلاً؟ ليش الحظ السيء عم بيضل ملاحقني؟ قول. ألتان راح، ماريسا هربت، وين البنت الروسية الثانية؟ حراس الحدود أخذوها منها. حراس الحدود؟ وبدك تقلي إنه هذا كله صدفة؟ مين اللي عم يدفع لك؟ احكي يا خاين، بدي أعرف، احكي وإلا هلأ بخلص عليك قبل. شو بك يا بيك؟ قولي خان بيك، شو صار لك؟ كان معه حق قبل 100. الجو بيتغير هون مثل مزاج المرأة. وقف عندك. شو في؟ ليش وقفته؟ لازم أسألك شو صاير معك. طلعتي هربانة من السفارة كأنهم بدهم يقتلوكي. انت عاملة شي؟ ليكي ماريسا، أنا عندي شغل مع هدول الناس وما بدي معهم مشاكل. ما رح يكون في أي مشاكل معهم، وبشكر الرب إنك كنت موجود هنيك. شو قصتك بيترو؟ ما عرفتني على بنتك الحلوة الأمورة. ايه صح، بعرفكم. ماريسا بتكون ماريسا شو بكي؟ ماريسا شو بكي؟ ماريسا شو بكي؟ ماريسا هي عندها مرض صرع؟ يمكن صابتها نوبة. هي صرع هاد؟ انت شو عم تقول؟ ماريسا اسمع، انت بتعرف وين صيدلية شوتاف؟ ايه بعرفها. يلا امشي بسرعة بسرعة. حرك مثل الريح، روح. ماريسا قولي خان بيك، رد علي. بابا
لازم نسافر على روسيا. يقول انت مو ناوية انك تكبري؟ قريبا رح تتزوجي ولساتك عم بتنطي كأنه عمرك 12 سنة. انت لازم تتعودي انك تتصرفي مثل ما لازم تتصرف زوجة جولي خان. عدي وخبريني على مهلك، هاتي شو اللي صار؟ نحن لازم نسافر على روسيا لأنه أنا اشتقت كتير لجولي خان. وليش لنسافر على روسيا؟ هو قريبا رح يجي لعنا. متأكد؟ هيك بظن. وبالنهاية أنا ممكن كتير احكي مع مصطفى خليه يبعته لهون. طيب وإمتى؟ بخاف إنه يحب وحدة غيري، وقتها شو بقدر أعمل؟ أنا بترجاك إذا بتحبني ولو شوي خلينا نسافر لو سمحت، إذا بتريد. المشكلة إنه ما فيني أرفض لك بابا طلب. أنا بحبك كتير، أنت أحسن أب بهالدنيا. استني أنا بكل الأحوال كنت رح أحكي مع مصطفى. تمام؟ يلا روحي. خير شو اللي صار؟ جايبك انت لحتى تقلي شو اللي صار معه. بعرف عن وردة آيدن بيك، يلا ساعده لشوف. بس أنا مو طبيب يا أبلميد بيك. إذا هالشي صار بسبب الوردة فبعد كم ساعة بيروح مفعول السم وبيرجع لوعيه. هي المعلومة اللي أنا بعرفها. وإذا ما رجع لوعيه ساعتها رح أذبحك بإيدي يا أنوشورفان. كريم، احبسه ولا تخليه يطلع على مكان. بأمرك يا بيك. من بعد إذنكم أنا لازم أفحص المريضة. إيه طبعاً. بركي ماتت، شو بدنا نعمل؟ عن شو عم تحكي أنت التاني؟ كانت قاعدة وغابت عن الوعي، ما رح يصير لها شي. هي وقعت شي؟ لا دكتور، على حد علمي ما وقعت. أيوة، شو عنا هون؟ لا لازم أفحص أكتر. شو اللي لقيته هنيك يا دكتور؟ أيوة تمام هذا هو مثل ما توقعت. أنا براهنكن إنه هي اسمها تريختسيروس. لازم شوفها تحت المجهر. شو؟ هي شوكة من نبتة صبار سامة جدا. شوف معي، إبرتها رفيعة مثل الشعرة. ما تسجل بروسيا ولا حالة تسمم بهي الوردة. بجوز تكون هي حالتي الأولى. عم تتفرج على شغلي فاضي وتارك البنت؟ عملت شي شغلة في بنت عم تموت هون؟ ما رح تموت. إذا تشخيصي بيطلع صح الشلل بيختفي بعد كم ساعة بدون أي أثر. وإذا حكيك مو صحيح؟ إذا مو صحيح ما فينا نعمل أي شيء بكل الأحوال. شايفين؟ إغماء تخشبي، بس مستحيل يكون تشخيصي غلط. أنا حضرت دورة بيتر بورك عن السموم النادرة. أيوة. طيب ماشي، شكراً لك يا دكتور. أنا رح أتركك وروح. إيه بيكون خلينا أحسن. نمشي، ما بدنا نعطله. لحظة، وإذا الدكتور طلع غلطان خلينا نستنى الصبية لحتى تفيق وتصحى. مالي قلب، اتركها وروح. خلينا نروح، الدكتور بيفهم أحسن منا، وجودنا رح يلهي. استنى لو سمحت. دكتور؟ إيه نعم دكتور. بس تفيق يا ريت تطمني، أنا عندي شغل ولازم روح. إيه. وشغلة تانية، إلا هالفترة تختفي عن الأنظار. إيه طبعا فهمان أسرار. بالمناسبة يا سيد بيترو، نعم، المصاري اللي أخذتهم من عندي بعدين بنحكي بهالقصة. يعني بلا ما تجيب لحالك المشاكل، بشوفك وبنحكي. إيه. شو رأيك نروح على شي محل نشرب شاي؟ حابب اشرب شي دافي لحتى هدي أعصابي بعد اللي صار. خليها لمرة تانية، بصراحة اليوم ما عندي وقت. هالصبية الحلوة هي فعلا بتكون قريبتك؟ ايه، عرابة. هيك لكان. يا ترى عندها أهل؟ عندها زوج وعندها أولاد؟ لا، هي يتيمة وما أنا متزوجة. وليش عم تسأل أنت عن هالموضوع؟ أنا عم أقول إنه لازم نخبر أهلها باللي صار معها، لأنه حرام تضل حالها بهالحالة. ما في داعي، ماريسا بتدبر حالها.
وبنصحك ما تتدخل لأنه وقتها رح يوجعك راسك. وبرأيي خليك بعيد عن هاي الأمور. أنا لازم استأذن، اسمح لي امشي. امشي. ليه حابسيني وقافلين علي؟ مشان ما تهرب. مفكر البابا بيمنعني اهرب؟ اللي حاسبينه انه اذا اجت الشرطة فجأة ولقيتك مخبى. اطمن، مستحيل يعملوها. ما حدا بيعرف. ما حدا بيعرف. هذا المفتاح، فيل الباب انت. معلمي طلب مني اني اقفل عليك. انا مو كتير عاجبني الوضع انه كل يوم جيب لك اكل كأني خادم. والسيد وينه؟ راح على السفارة التركية. ليش بقى؟ ما خبرني ليش. واسمع مني، لا بقى تسأل هيك أسئلة، ما تتدخل بهيك مواضيع. يسلموا ايديك. قوم افتح الباب. تعال خدها. ليش ما تاخذها انت؟ المطبخ هنيك. أنا مو شغلتي نزلهم. شو قصة الساكن الجديد يلي عنا؟ مريض يعني؟ ليش عم بتقول مريض؟ لأنه هلأ خادم التاجر طالع له الغداء لفوق على الغرفة. مو مريض، هنن مخبينه. ليش؟ انت ما بتعرف شي. امبارح هون كان عنا معركة، وهو كان المسبب الرئيسي لهي المعركة. تاجر يلي اسمه أليكسيفيتش حبسه بالغرفة. وليش؟ الله أعلم، طلبوا ما نستدعي الشرطة وما نخبر حدا عن شي. يمكن مخبينه عن الشرطة. بس انت شو قصتك؟ ليش عم تسأل عنه؟ لا تتلهى، يلا روح على شغلك. لا هو ما في شي يعني. أنا مو من الشرطة. قليلي شو اسمه هالمشكلجي؟ نادوله باسم كتير غريب، أنا أول مرة بسمعه. يا ألكان أو أولتان. ألتان يمكن. ايه بجوز يكون هيك. في روح بس ما رح طول. كيف بدك تروح؟ يعني رح تتركني لحالي؟ الفندق مليان ضيوف. شوي ما بطول. مين؟ أنا. بسرعة بسرعة فوت. شو هالشغلة يلي كتير ضرورية لحتى أجيت بنفسك؟ أنت ما لازم تبين نهائياً. بدي أطمن على مصرياتي اللي عندك. هن لساتهم عندك ولا تصرفت فيهم؟ شو رأيك نخلص الصفقة؟ المصاري مقابل الرسالة. تعال. اسمعني منيح، مو كل شي بهالبساطة يا أكيم. المصاري مانن معي. أنا كنت حاسس ما بصير تضحك على رفقاتك القدامى. هذا عيب يا بيتروشا، مو حلوة بحقك. أبداً أبداً أبداً. تعرف شو؟
خلينا ما نغلط ببعضنا، أنا مو بتروشا. هالاسم بتنساه. المصاري سرقوها مني، بنصحك تنسى موضوعهم. هن صاروا عند الشرطة. لحظة لحظة لحظة، مين اللي سرقون منك؟ هاد صاحبك آلتان. أنا هيك كنت حاسس، عم بيشتغل مع الشرطة. طيب وكيف بدك تحاسب يا بيترو؟ ها قلي. حاسب؟ على شو؟ المعلومات القيمة والمهمة اللي خبرتك إياهم، شو نسيت؟ الصفقة لسه ما التغت، عليك شرط جزائي يا سيد طيب بيترو. التخويف تبعك هاد بتهددوا لتجارك الجبنة، فهمت؟ عم تقول الصفقة ما التغت. لسه. معناتها تمن معلوماتك بدفعوا معلومات. هيك بيكون عدل. شو رأيك؟ عرض حلو ما؟ وشو هالمعلومات؟ الأتراك عم يدوروا على آلتان، رح يدفعوا مكافأة كبيرة ليلي بيمسكوا. روح امسكه وسلموا لأبلميت. كيف؟ أنا بدي أمسك مثل هيك واحد. هي ما أنا مشكلتي. استنى اسمع. الرسالة وينها؟ ما تأخذني، ما وصلت جيبتي. أما بخصوص اللي اسمه ألتان، أنا لازم أفكر أكثر. شو الأهم، ألتان ولا المصاري؟ قولي خان. وين ماريسا؟ روق خليك مرتاح. قبل ميد. الأحسن إنك ما تتحرك هلأ، هي راحت مع التجار. كيف راحت؟ وانت ليش هون؟ روح ورجعها قبل ميد. ما رح يمشي الحال. هالقصة صعبة قولي خان بك. قبل ما يغمى عليك قلت لي إنه أنا واحد خاين. مصدق هالحكي؟ لا، أنا ما كان قصدي، بس بترجاك روح ورجعها لهون. طيب رح أعمل كل شي مثل ما بتقوله يا ابني. رح دور عليها بنفسي.